السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، يا رب تكونوا بصحة وخير وهنا. بتوحشوني جدا جدا. الكيكة بتاعتنا النهاردة كيكة الترند، هتعجبكم جدا جدا. كل اللي هيجربها هيقول معقول بالمقادير البسيطة دي والخطوات البسيطة دي هيعمل كيكة بالروعة دي. انا قلت اما اعملها لكم واصورها معاكم، وبجد يا جماعة تحفة. انا عايزة الناس اللي جربتها تدخل تقول في التعليقات ايه رأيكم فيها. حبايب قلبي سموا الله وصلى على رسول الله، ويلا بقى بينا نبدأ الوصفة بتاعتنا على طول. بسم الله هنبدأ الفيديو بتاعنا، ومعانا في الخلاط بتاعي اللي انا هشتغل فيه. معايا هنا كوباية من السكر، وياريت السكر يكون ناعم وابيض. وكمان معايا هنا كوباية من اللبن، الكوباية دي معيارها 200 ملي. ومعايا هنا كمان كوباية من الزيت، وياريت الزيت يكون طعمه حلو. وكوباية واحدة موحدة اللي انا بشتغل بيها الفيديو كله. وهحط عليهم كيس من الفانيليا او ربع معلقة صغيرة كده من الفانيليا. ومعانا هنا بقى العريس بتاعنا ملك الكيكة، وهو الكريم كراميل. هنجيب باكو من الكريم كراميل كده، وهاخد الكيس اللي فيه البودر، وهسيب الكيس ده كمان شوية هستخدمه. انا دلوقتي هستخدم الكيس اللي فيه البودر. هحطه في الخلاط مع المكونات اللي معانا. وبعد كده هبدأ ان انا اضرب كل المكونات اللي معانا دي كويس جدا جدا. هضربها بالشكل ده كويس زي ما انتم شايفين كده. وطبعا في تساؤلات كتيرة منها ليه الحاجات اللي احنا بنضربها في الخلاط دي، او الطبقة اللي احنا بنحطها على وش الكيكة ما بتجمدش معانا، وما بيبقاش قوامها تقيل بالشكل اللي انتم شايفينه ده. لو ضربناها بمضرب بيض مش هتبقى تقيلة كده، لازم نضربها في الخلاط علشان تديك القوام التقيل ده. ولو حسيتي انها ما ادتكيش القوام ده، ممكن تزودي عليها شوية زيت صغيرين، لان ممكن نوع الزيت اللي انت بتستخدميه يكون خفيف شوية. كده خلاص. وبعد كده هاخد كوباية من الخليط اللي انا عملته. وطبعا الكوباية اللي انا استخدمتها في المكونات اللي انا حطيتها في الخلاط، هاخد من المكونات اللي معايا كوباية مليانة زيها تمام كده. هحطها بقى في التلاجة بقى لحد لما نخلص الكيكة بتاعتنا، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. وبعد كده هجيب بقية المكونات اللي باقية معانا، وهحط عليهم بطين بدرجة حرارة المطبخ. يعني ايه بطين بدرجة حرارة المطبخ؟ يعني تطلعي البيض من التلاجة قبل ما تبدأي تشتغلي بحوالي نص ساعة كده. هحطهم على الخليط بتاعنا، وهضيف عليهم كمان معلقة كبيرة مليانة من الخل. وكمان هضيف عليهم كيس من الفانيليا. طبعا احنا زودنا الفانيليا تاني علشان احنا حطينا البيضتين، وريحة الزفارة بتاعة البيض ما تبقاش معانا في الكيك. هغطي بقى كل المكونات اللي موجودة معايا دي في الخلاط، وهضربها كويس جدا جدا لحد لما البيض يمتزج مع المكونات اللي كانت باقية معانا. انا عايزة كل المكونات دي يكون قوامها هش وكريمي معايا كده. وكده خلاص احنا خلصنا ضرب في الخلاط ومش محتاجينه تاني. انا عايزة يكون قوامها هش كده وكريمي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وتعالوا بقى نحضر المواد الجافة بتاعة الكيك. هنا معايا كوبايتين الا ربع من الدقيق، يعني كوباية كاملة والتانية بنشيل ربعها كده. وممكن تخليها كوباية ونص لو الدقيق بتاعك بيشرب السوائل. يعني هنا انا معايا دلوقتي كوبايتين الا ربع من الدقيق. هننخل بقى الدقيق اللي معانا ده، ولازم طبعا تنخليه كويس جدا علشان الكيكة بتاعتك تكون هشة وخفيفة. لازم تنخلي الدقيق مرة واتنين علشان تتأكدي ان الهواء دخل كده جوه حبيبات الدقيق، وهيخلي الكيكة بتاعتك هشة وخفيفة. وبعد كده هضيف على الدقيق كيس من البيكنج باودر او معلقة كبيرة هرمية من البيكنج باودر. وكمان هضيف عليهم ذرة صغيرة كده من الملح، يعني حاجة كده بين صوابعك من الملح. كده تمام، نخلت الدقيق مع البيكنج باودر مع ذرة الملح، وهقلبهم كمان علشان اتأكد ان كلهم اختلطوا مع بعض وامتزجوا مع بعض كويس جدا. وبعد كده هنزل عليهم بالمكونات اللي معايا في الخلاط. وهحاول انزل كل المقدار كويس جدا علشان مقاديري تكون مظبوطة.
هقلب بقى كل المكونات السايلة مع المكونات الجافة لحد لما الدقيق يختفي خالص يا جماعة في المكونات السايلة. في ناس بتقول لي ليه الكيكة بتعمل فجوات كده من جوه، علشان ما بتقلبش الدقيق كويس. لازم تقلبي الدقيق كويس جدا جدا وتتأكدي ان مفيش فيه اي كتل من الدقيق. وطبعا زي ما انتم شايفين كده الدقيق ده مختلف عن اللي انا بستعمله. فالدقيق هنا شرب الحاجات السايلة وكان عايز شوية لبن كده. حطيت له كده معلقتين من اللبن بالشكل ده زي ما انتم شايفين. يعني بنزود معلقتين 3 كده من اللبن لحد لما القوام بتاعها يكون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ودي خطوة مهمة جدا كلكم بتقعوا فيها، ان القوام لما بيكون تقيل بنعمل ايه؟ بمنتهى البساطة خالص بتزودي كده شوية لبن بشوية لبن صغيرين خالص لحد لما توصلي للقوام المظبوط. لما يكون قوام الكيكة كده يكون سلس كده، يعني ما يكونش تقيل قوي ولا خفيف قوي. ما يكونش خفيف عامل زي المية وما يكونش تقيل قوي، يعني بيكون متوسط كده. انا هوريكم دلوقتي القوام المظبوط. بصوا بقى كده هو ده القوام المظبوط للكيكة بتاعتنا. لا تقيل قوي ولا خفيف قوي بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وبعدين هنجيب صينية مقاس 26 أو 24 وهنبطنها كده بسمنة ودقيق. وبعد كده هننزل فيها بالخليط اللي معانا بالشكل ده. وبعد كده هنخبطها خبطتين كده 3 على الرخامة علشان أي هوا في الكيكة يخرج منها بالشكل ده زي ما انتم شايفين. نيجي بقى للتسوية بتاعتنا. التسوية بتاعتنا ازاي بقى؟ بنولع الفرن قبلها ب5 دقايق بالكتير، ما تكتريش عن كده خالص، على درجة حرارة 180 درجة. وبعدين بنحط الكيكة في الرف اللي في النص، وبنولعها من تحت بس، بنولع الفرن بتاعنا من تحت بس. واول ما الكيكة تلاقيها ارتفعت كده وهاشت وخلاص كده حسيت ان هي استوت معاكي، بتبتدي تطفي من تحت كده وتولعي لها الشواية كده من فوق. الكيكة بتاعتنا هنا مش هتاخد وقت كتير زي الكيكات بتاعتنا، علشان الكمية بتاعتنا هنا مش كتيرة خالص. يعني بتاخد في الفرن حوالي 35 دقيقة، ده أقصى حاجة ليها. يعني من 30 ل35 دقيقة وبتكون استوت وزي الفل. وهنا الكيكة بتاعتنا بعد ما خرجت خلاص من الفرن بسم الله ما شاء الله تتاكل اكل كده. وبجد يا جماعة ريحتها تجنن، وريحتها مش قادرة اوصفها لكم بجد، يعني حاجة فوق الوصف. هشة وطرية وريحتها حلوة قوي. هسيبها كده لحد لما تهدى معايا شوية وبعد كده هنشوف هنعمل مع بعض ايه. وهنا الكيكة بقى بعد ما هديت شوية كده خلاص وبردت معانا، هجيب خلة كده وببدأ ان انا اعمل لها كام خرم بسيط كده في الكيكة. وبعد كده بجيب نص كوباية من اللبن، لبن عادي خالص خارج من التلاجة مفيش مشكلة، وببدأ ان انا اسقي الكيكة بتاعتي، بسقيها بالشكل ده. طيب الناس اللي هتسألني يا سلوى الكيكة مش هتعجن معانا؟ لا ما تخافوش خالص، نص كوباية اللبن مع الكيكة دي مش هتعمل اي حاجة خالص، بس هتديها طراوة وهشاشة وهتكون حلوة معاها قوي. بس اهم حاجة ان انتي تسيبيها لغاية لما تبرد معاكي خالص، وما يكونش فيها اي درجة حرارة، يعني الكيكة بتاعتك تكون باردة. وبعد كده هجيب الكوباية اللي انا اخدتها من الخليط في اول الفيديو وهبدأ ان انا انزلها على الكيكة بالشكل ده. وهحاول ان انا افردها على وش الكيكة معانا. حاولي تفرديها على قد ما تقدري ان هي تكون متساوية كلها على وش الكيكة تمام كده. وانا كده خلاص سويت الكريمة او الطبقة اللي فوق على وش الكيكة. وبعدين هجيب كيس الكراميل، الكيس اللي كان معانا في علبة الكريم كراميل، وهبدأ ان انا اعمل خطوط كده على وش الكيكة، ومش لازم تكون خطوط متساوية يا جماعة، اي خطوط عشوائية كده هنعملها مفيش اي مشكلة خالص بالشكل ده. وهنفضل نعمل خطوط كده لحد لما نخلص كيس الكراميل اللي معانا كده تمام. وبعدين هجيب خلة وهبدأ ان انا كده رايح جاي رايح جاي بالخلة كده لحد لما تعمل معانا الشكل اللي انتوا شايفينه ده. وكده خلاص خلصنا الكيكة بتاعتنا، احلى جاتو كريم كراميل في الدنيا كلها. مقاديره سهلة وبسيطة وطريقة تحضيره زي ما انتوا شفتوا كده سهلة جدا جدا. والطعم بقى انا مش هقول لكم، الطعم لا يقاوم من حلاوته وجماله، الطعم بجد حكاية. انا بجد تقريبا نص صينية خلصت مني وانا لسه ما خلصتش تصوير، ما شاء الله اكلوها وانا لسه ما خلصتش خالص. انا متأكدة يا جماعة ان الصينية دي هتتعمل من هنا وهتخلص من هنا.
مجرد ان انتوا هتدوقوها هتخلصوا الصينية كلها. الفيديو بتاعنا خلاص خلص والوصفة بتاعتنا خلاص خلصت. اللي جربها يقول لي ايه رأيه فيها في التعليقات، واللي ما جربهاش برضو يجربها ويقول لي ايه رأيه فيها. اتمنى يا رب الوصفة تكون عجبتكم، واشوفكم يا رب على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.